والله واسع
ولا خادم نعم المتابع كريم بيرجو من الله حكمة وعافية الدارين والله النافع من الله ربنا سيرجو سعادة وأن يحبل الأعمال والله الرافع نجاتي وإنجاري واستقامة وخالدها بالله والخلق خالق إلى الله بالقرآن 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 والسنة التي حضرني فرط الكل والقلب خاسر ليست بالقرآن أبا الخديم الله لا خدمتي سوف اللوب وسافر ودين الله بخلنا يا لا يمر من يهود يرجي الفقر والسيف خاتم يا المصطفى خير برايا محمد صلاة الله الذي هو جامع سلام على الماهي ما رسول والملا من الواحد القهار من المانع سلام على الماهي ما رسول والملا من الواحد القهار من المانع سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. La
ca kanam